السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنخدموا ليكزارسيس ديال thermodynamique des solutions SMC S4. دونك هذا كونترول فينال 2015 ديال فاكولتي دي سيونس ميمسيك. قالك l'enthalpie molaire d'une solution formée à partir de deux constituants 1 et 2 est exprimée en fonction de la fraction molaire XA par la relation ci-dessous. السؤال الأول قالك quelles sont les enthalpies molaires des deux constituants 1 et 2. pour fraction molaire ديال constituant 1 إلا عطيناها واحد، يعني عندنا كونستيتيون الأول بيغ، غنعوضو هاد إكس بواحد، غنحصلو على لانتالبي مولير كتساوي 400 جول فمول موان 1، حيت هما عطاونا هاد لانتالبي مولير ديال لا سوليسيون. الحالة الثانية بوغ فراكسيون مولير إكس إلا عطيناها واحد، يعني كونستيتيون ثاني بيغ، يعني إكس إيكالا زيرو. إلا عوضنا إكس بزيرو غادي نحصلو على لانتالبي molaire de la constitution 2 qui est 600 joules fois moins 1. Deuxième question, quelle est la variation d'enthalpie lorsqu'on mélange 0,75 mol des constitutions 1 et 0,25 mol des constitutions 2? Expliquez le signe obtenu. Delta H qui est l'enthalpie molaire de la solution de l'état final ou l'enthalpie molaire de la solution de l'état initial. Donc H هي l'enthalpie molaire de l'état final déjà طبعا من التمرين، ناقص NaH1 plus N2H2 هاد H1 و H2 عندنا في l'état initial، يعني منين كيكون الكونستيتيون H1 يعني X1 égale 1 H2 pour X2 égale 1 constitution pure. N1 كتساوي X1 و N2 كتساوي X2 حيت الفراكسيون مولير كتساوي نومبر دو مول سيغ نومبر دو مول توتال اللي هو 0.75 زائد 0.25 كتعطيكم واحد، يعني نومبر دو مول في هاد الحالة كيساوي لنا فراكسيون مولير. دونك إلا عوضتو أي حاجة بالقيمة ديالها وحسبتو غتلقاو دلتا اش ديال الميلونج كتساوي 6.50 جول باغ مول. دلتا اش ديال الميلونج positif, on a une déviation positive, on a les interactions faibles. السؤال الثالث قالك دوني l'expression analytique des enthalpies molaires partielles des deux constituants. دونك هادو قواعد ديجا تكلمنا عليهم في فيديوهات سابقة. l'enthalpie molaire partielle ديال constitution 1 اللي هي H1 بار كتساوي H اللي هي l'enthalpie molaire ديال لا سوليسيون عندنا في التمرين زائد X2 fraction molaire ديال constitution 2 fois la dérivée de l'enthalpie molaire de la solution par rapport à X1. إلا حسبتو غتلقاو H1 بار اللي هي l'enthalpie molaire partielle de la constitution كتساوي 420 ناقص سين XA كاري بليس 40 XA puissance 3. H بار de l'enthalpie molaire partielle de la constitution 2 كتساوي H اللي هي l'enthalpie molaire de la solution XA fraction molaire de la constitution 1 dérivé de H اللي هي l'enthalpie molaire de la solution par rapport à X1. دونك إلا حسبتو غتلقاو H2 بار كتساوي 600 زائد 40 X1 على puissance 3. السؤال الرابع قالك montrer que la relation de Gibbs-Diom est vérifiée. La relation de Gibbs-Diom كتقولك X1 دي دو H1 بار بلس X2 دي دو H2 بار كتساوي 0. غادي نمشيو لهاد H بار 1 غنديرو ليه الديريفي par rapport à X1 وغنجبدو هاد دي H1 بار اللي كتساوي هادشي، وكذلك غنمشي ل H بار 2 وغادي ندير فيها بارابور X1 ونجبد هاد دي دو H2 بار اللي كتساوي 120 X1 كاري دي دو X1. غادي نعوض دي دو H1 بار و دي دو H2 بار، وما تنساوش تعوضوا هاد X2 ب 1 موان X1 غادي نلقاو كتساوي 0. دونك غولاسيون دو جيبس-ديوم اي فيريفي. آخر سؤال قالك دوني لا فالور دي زانتالبي مولير بارسيال ا ديليسيون انفيني دي دو كونستيتيون، يعني كونستيتيون الأول فراكسيون مولير ديالو طونفير زيرو ماشي في ديليسيون انفيني، وكذلك الكونستيتيون 2 فراكسيون مولير ديالو طونفير زيرو، وغادي نجبدو لي زانتالبي مولير بارسيال ا ديليسيون انفيني دي دو كونستيتيون. يعني غادي نمشي ل H1 بار وغنعوض هاد X1 بزيرو، غادي نحصل على l'enthalpie molaire partielle à dilution infinie كتساوي 420 جول فمول موان 1، وكذلك H بار 2 غنعوض X2 بزيرو، ولكن عندنا هنا غير X1. إلا كانت X2 طونفير زيرو يعني X1 طونفير 1، غنمشي ل H بار 2 وغنعوض هاد X1 بواحد، غنحصل على l'enthalpie molaire partielle ديال constitution 2 à dilution infinie كتساوي 640 جول فمول موان 1.